اسم ديالي فاطمة الزهراء، السن ديالي 30 سنة. القصة ديالي غتبدا نهار التساديت. كتعاود ليا الوالدة وكتقول بانه نهار التساديت تفاجئ الطبيب بالوزن الزائد ديالي. كان كيقول ليها حسن وانك في الحمل ديالك، كيفاش كنتي هذا هاد الحمل كامل. وحتى الناس اللي جاو يشوفوني فاش الله تزاديت كانوا كيستغربوا، كيقولوا سبحان الله العظيم تبارك الله، كتبان بحال الا عندها عام. وانا كنكبر وكان الوزن ديالي زائد وبقيت بليضه. اللي شافني كيعطيني اكثر من العمر ديالي، وماشي هذا هو المشكل. المشكل الاكبر انهم كانوا ديما كيضحكوا عليا، ديما كيلقبوني بشي حاجه اللي كتعصبني، شي حاجه اللي كتدل على شي وحده بليضه، يا الغليظه يا بكريشه. مهم كنت كنعاني من التنمر، كان كيبقى فيا الحال بزاف، ماشي غير من الناس الغراب فقط، حتى من الدار ديالنا، من والديا، من خوتي، حتى هما كانوا كيشدوا فيا ويضحكوا عليا. خاصني غير فوقاش نبان ليهم ويبقاو يقولوا لي جات بكريشه مشات بكريشه، ويبقاو شادين فيا. فاش نكون باغا نلبس شي كسيوه يقولوا لي هذيك ما غتجيش معاك حيت انتي غليظه. الا مشيت نلعب معاهم شي لعبه يقولوا لي لا ما تلعبيش معنا هنا. ديما الوزن ديالي كان كيخليني نعاني بزاف، وهذا الشيء كان كيأثر على النفسيه ديالي. حتى وليت كنتجنب نجلس مع الناس، فاش كيكونوا مناسبات كنحاول ما نمشيش، لانه فاش كنمشي كنسمع دوك الانتقادات وديك الهضره ديال لا خاصك ديري ريجيم، لا انتي غليظه بزاف، لا هادي لا هاديك، شي هضره اللي كتمرضني اكثر. حتى ما بقيتش عندي ديك الثقه في نفسي، ما بقيتش راضيه على راسي. واخا في البدايه كنت كنقول ان هادشي ديال الله، كنت راضيه بالقدر ديالي، ولكن ديك الهضره ديال الناس كل مره كيبداو ينتقدوني، وداك التنمر اللي كنت كنتعرض ليه سواء في الدار ولا على برا كان كيأثر فيا بزاف، وكان كيخليني نفقد الثقه في راسي. الصراحه كنت كنحاول انني نضعف، ولكن محاولاتي كانت دائما كتبوء بالفشل. كان خاصني نقص 30 كيلو، وهذا بالنسبه لي كنت كنعتبره اعجاز. حتى ديك الثقه في راسي وانني نقدر نديرها ما بقاتش. كنت كنصبر سيمانه ونرجع كيف ما كنت قبل، ما كنقدرش، وكنقول باني فاشله وانني ما نقدرش، وكنخلي الوضع على ما هو عليه. نجحت بامتياز وخدمت في شركه، وكانت الخدمه ديالي متوله وداكشي كيف ما خاصو يكون، ولكن مع ذلك ما كنتش كنسلم من التنمر مع هادوك اللي خدامين معايا. كانوا ديما كيتعاملوا معايا في شكل، ديما كنشوف نظرات الاستهزاء في عيونهم. اضطريت انني نتخلى على ديك الخدمه، لان ما بقيتش قادره نشوف ديك النظره. عييت من نشوفها،
عندي جيران في الخدمه في الدار بزاف راه ما تصوروش. حتى من خطيبي كنت كنحاول ديما نقاد راسي ونتهلا في راسي باش نبان ليه زوينه، ولكن حتى هو كان كيعاملني خايب. فاش كنا كنخرجوا انا وياه كانوا دوك الدراري اللي كيكونوا داصرين راكم عارفين، فاش كنكونوا دايزين كيبداو يخرجوا يهضروا بحال هكا. المهم كينتقدوني وهو كيبقى فيه الحال، ما كانش راضي بيا. كان ديما كيشوفني في شكل، مع العلم انه هو اللي اختارني نهار الاول وكنت بحال هكا، ولكن التعامل ديالو تغير بزاف. كنت كنحاول جهدي نلبس زوين ونقاد راسي وما نخليش اللي في جهدي باش نرضيه، ومع ذلك كان كيشوف لي واحد النظره ديال الانتقاص، كيقول لي خاصك تضعفي، واش ما غديريش الريجيم راكي مرضتيني. كان كيتعامل معايا خايب. شفت حتى عييت واحد النهار وانا نقول ليه تلاقينا خوت نتفارقوا خوت، وبالفرحه عليه فاش سمعني قلتها ليه قال لي احسن حاجه درتيها ومزيان تفاجأت من عندك. شحال بكيت، مشيت للدار بقيت كنبكي نبكي نبكي. كيفاش تخلى عليا بكل بساطه، وكيفاش هادشي كامل كيوقع ليا. هادشي كامل حيت انا غليظه نستحق هادشي كامل اللي كيوقع ليا. دوزت طفوله خايبه، وهادشي اللي كندوزوه خايب. بقيت كنبكي نبكي نبكي ما قدرتش. حسيت بواحد الاكتئاب، وليت غير ناعسه في الدار في بيتي ما كنخرجش. ما بقيتش باغا نشوف حتى شي واحد، ما بقيتش قادره نسمع حتى شي واحد. العائله غيجيو غيبداو يسولوك ايوا علاش، شنو المشكل، علاش فسختي الخطوبه، وخاصك تضعفي. ديك الهضره انا مرضاتني، كرهتها، كرهت الزواج، كرهت هاد المواضيع، كرهت كل شيء، كرهت بنادم. ما بقيتش باغا نشوف حتى شي واحد، بغيت نبقى غير بوحدي. كانت عندي واحد صاحبتي عزيزه عليا اسم ديالها خديجه، كانت هي اللي كتفهمني، ولكن للاسف ما كانتش كتكون بزاف حيت حتى هي خدامه والخدمه ديالها كتمشي مره في 3 شهور مره في 4 شهور. فاش كنشوفها هي اللي كانت كتفهمني. داك النهار جات عندي لقاتني حزينه، قلت لي شنو واقع، وعاودت لها المشكل اللي وقع لي مع خطيبي انني فسخت الخطوبه، وعاودت لها كل شيء. هي تقول لي هذاك ما يستاهلكش، احسن حاجه درتيها انك فسختي الخطوبه. قلت لها وصافي ماشي هادشي اللي بقى فيا، ولكن انا كنحس براسي فاشله في كل شيء. قلت لي ما خاصكش تفكري بهذه الطريقه، خاص تكوني ثقه في راسك وعجبك راسك، وخاصك تخرجي ما تبقيش غير مكتئبه. خاصك تمشي وتخدمي وتعيشي حياتك. الحياه ما كتوقفش على واحد الشخص. انتي زوينه وخاصك تفرحي براسك. الصراحه الهضره ديالها ريحتني شي شويه. فاش مشيت توضيت وصليت ودرت قيام الليل، بقيت كنستغفر الله وكنشكي ليه همي، ومشيت نعست. الصراحه حسيت بواحد الراحه كبيره ونعست مرتاحه. ودازت سيمانه بحال هكاك وانا ديما كنصلي صلاه الاستخاره وكندعي الله يدير لي اللي فيه الخير. حتى واحد النهار جات ديك صاحبتي وقالت لي بانه لقات لي واحد الخدمه في الشركه اللي فيها هي، وقالت لي نمشي باش ندوز لونطروتيان.
ومشيت ودوزت وتقبلت. وتما كان واحد السيد اللي هو قديم في ديك الشركه، هو اللي غادي نخدم معاه ويدربني على داكشي اللي غادي نخدم عليه. كان انسان محترم، الاسم ديالو محمد. الصراحه ما خلاش من جهده، كان كيفهمني وكيعاونني، ولفت على ديك الخدمه. حتى دوك الناس كانوا مزيانين، ماشي من داك النوع اللي كيضحك عليك، بالعكس كانوا ناس مزيانين وكيتعاملوا معايا مزيان. المهم بقيت كنخدم الخدمه ديالي وكنمشي انا وصاحبتي، حتى لواحد النهار جا محمد وقال لي راه بغيت نشربوا عندكم اتاي. الصراحه انا فهمته غلط، حيت هما في الشركه مولفين هما اصدقاء كيخدموا في الشركه، وفي الويكاند كيتجمعوا كاملين دايرين بحال العائله تقريبا، كيتجمعوا عند بعضياتهم كل مره فين كيتجمعوا. قلت ليه بان حنا في الدار ديالنا ما عندناش ديك الفكره، الدار ديالنا الناس تقليديين ما عندهمش مع ديك الهضره، لانه هذاك الشيء فين مشى بالي. هو يقول لي انا راه بغيت نشوف والديك، راه بغيت نخطبك. تعجبت، قلت له كيفاش؟ قال لي كيف ما سمعتي. كنقول اكيد ربما كنحلم ولا. قال لي راك عجبتيني وبغيت نتزوج بك. قلت لي عارف بلا ما تبدا تضحك عليا. قال لي اش نضحك عليك، انا فريمون بغيت نتزوج بك. قلت لي اسمح لي انا الله خارجه من واحد التجربه فاشله ما فيا اللي تعرض لشي صدمه اخرى. قال لي انا كنهضر معاك بالمعقول، ياك ما عجبتكش ولا ما كنتش عاجبك ولا هي من دابا. قلت لي ماشي هكاك، وانما انا ما توقعتش منك هاد الهضره وصدمتيني. قال لي فكري مزيان وغدا جاوبيني. صاحبتي كانت شافتنا وحنا كنهضروا وسولتني شنو واقع، وعاودت ليها. قالت لي وتوكلي على الله، ما عرفتي الخير فين كاين. قلت لها انا ما فهمتش، زعما يكون انا عجبته وشنو غادي يعجبو فيا. قالت لي انتي زوينه، ما عمرك ما تفكري بديك الطريقه، هو ربما شافك شي حوايج اللي انتي ما شايفاهمش في راسك. توكلي على الله. ايوا صافي. في الغد سولني وقلت لي مرحبا بك، وجا عند دارنا وخطبني، وافقوا عليه، دوزنا الخطوبه، ومن بعد شهر تزوجنا. وانا باقي ما متيقاش بانه فعلا كيبغيني. زعما جاتني في شكل، وكل نهار كنقول ربما انا كنحلم ونفيق غنتصدم، ولكن بالفعل كان كيتعامل معايا احسن معامله، وقال لي انا كنبغيك كيف ما انتي كتعجبيني. وكنت فاش كنخرجوا هكا كنبغي نلبس شي حاجه كنقول له راه ما غتجينيش. قال لي غادي تجيك وانا معاك كيف ما انتي كتعجبيني، ولكن الا بغيتي تضعفي لراسك وكنتي مقتنعه نعاونك. والصراحه حتى انا كنت كنشوف شي حويجات اللي كيعجبوني وكنبغي نشريهم وما كنلقاش المقاس ديالي، وكيبقى فيا الحال. وهنا ولات عندي واحد الرغبه انني نضعف، وهو عاونني. وفريمون درت الريجيم وبديت كناكل الاغذيه الصحيه وكندير الرياضه، وبدا الوزن ديالي كينقص. وفي ظرف 8 اشهر ضعفيت، ولا الوزن ديالي هو هذاك. انا فرحت بزاف، كنلبس داكشي اللي كيعجبني ونلبس اللي بغيت،
مبقاتش شي حاجه اللي تمنعني، وما بقيتش خايفه من ديك النظره ديال شي واحد ليا. هنا لقيت راسي، ولكن هادشي كامل الفضل ديالو كيرجع للزوج ديالي، لانه هو حبني كيف ما انا، هو اللي ساعدني على التغيير، هو اللي عاونني، ومن غيره ما كنتش غادي نضعف وما كنتش غادي نثيق في راسي. وهذه هي اهم حاجه، هو اللي خلاني نحب نفسي، نحب راسي كيف ما انا. هو النعمه اللي عطاني الله سبحانه وتعالى. دازت 3 سنين ولا عندنا وليد وبنيتها أميرة وعلي. هنا القصة ديالي حاجة اللي بغيت نقولها لكم هي الحب الحقيقي، والإنسان يبغيك كيف ما انت، تعجبو كيف ما انت، بعيوبك بشكلك كيف ما كان. داك هو الحب الحقيقي، هو اللي يخليك انت تفكر في التغيير. الحب الحقيقي هو اللي يخليك تثق في راسك وتبغي راسك كيف ما انت. كنتمنى قصتنا تعجبكم وتعطيوني رايكم، وتبارك الله عليكم.